اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد، اليوم جايب لكم مقطع فكرة جديدة، واليوم معي روقان او فهد او فهد يا او روقان، حبيبي ما ادري ربي معك كسر. يسعدك. ابد كلها واحد. كلها لي واحد. الشرف، ربي يسعدك يا سلوم. وما هي اول مرة ولا هي آخر أول مرة بإذن هي؟ الله. لا لا، ثاني مرة. اول مرة لعبنا بطولة بسلسلة أول. غير اللعب يعني. yep. فنورتني يا روقان. يا جعني فداك بنورك، ربي يسعدك. لحظة اصبر، نسينا نعطيك treat، اصبر. عموما الفكرة هي يكون عندنا 6 باكجات، نفتح الباكجات كلها ونشوف مين الافضل حظ، وبعدها نسوي السيارة من الاشياء اللي طلعت من الباكجات ونلعب فيها 3 ايام. 3 ايام هذه اذا فزنا 2 نكون فايزين، اذا خسرنا 2 من 3 نكون في giveaway على الانستغرام. فبكل بساطة هذه الفكرة، اتمنى دعمكم، like، اشتراك، فعل زر التنبيهات اذا ما انتم مشتركين. قناة روقان في ال description. خلونا نبدا، بسم الله. يلا من يبدا؟ عندك على طول. لا لا، مرة. حجر ورقة مقص، طبعا ما نشوف بعض يعني، بس انه نقول ايش طالع لنا بدون كذب يعني. يلا هاي بدون كذب. انا بقول اول، ها، حجره ورقة قص. ايش طلع لك؟ انا مقص. انا مقص، okay ثانية. والله. إيه. okay يلا. حجره قول. ورقة مقص، طلع لك ورقة. اي. لا حق التنبؤ ذا. يلا عيد. حجره ورقة مقص. مقص. مقص، اي. لا. بقيت الفجر كذا انه بذمتك. حجره يلا. ورقة مقص. حجره. حجر. لا تكفى، بذمك صادق. اقسم بالله اني صادق. طيب خلاص، شوف لنا طريقه ثانية على كذا. يلا يلا، اخذ ثنتين، ما ضبطت عاد نبدا اي شيء. يلا حجره هيا. ورقة مقص. حجره. ورقة. Okay، يعني انت تبدا ولا؟ okay عندك، يلا. انت لا، تبدا ولا انا؟ انت ورقة وانا حجر. الورقة اي بس انا تكفي اقصد الحجر. كذا خاسر يعني، كذا حركات. يلا أنت يلا يلا، فايز، ببدا مقطع بسم عندك. الله. يا طبعا اذا ويلي. طلعتنا سيارة، السيارة هذه لازم نلعب حلو. فيها، اذا ما طلعتنا سيارة لازم نسوي random. الاشياء اللي قاعدة تحول لنا very rare، exotic، لازم نركبها على السيارة اللي راح نلعب فيها. ممتاز. بسم الله. okay حلو. علمني شيء طلع لك. Very rare، boost very rare. ايوه. للاسف. يا ويلي، لا يكون boost التراب ذاك. شوف خلينا نحسبها، ايش رايك؟ بنشوف كم عدد النقاط. انا الحين نقطتين، okay؟ دقيقة، انت يعني عندك ال very rare والشيء اللي يطلع لك له نقاط. ايه بحسبها من باب، مو باب شيء، بس بشوف من إيه. فايز بيننا يعني، ما فيها شيء يعني، ما فيها أيوة، فايز أيوة، أنا خسران عارف، زي عارف. كذا، بس حلو، كذا احسب. حلو على كذا. إيه، طيب بس ال very rare كم والامور هذه كم؟ هي 1 2 3 4 5، اذا زاد، اذا صار painted يزيد واحد زيادة، فهمت يعني؟ Exotic كفاية، انا راضي. شوف انا okay ما ابغى اعطيك ال glitch حقي، glitch نايم، ولا اني احط على exotic يطلع لي black market. يلا بسم الله نشوف. جرب جرب، يمكن يطلع لك صدق والله. صوت سابق الصورة بس. الله يلا. يقطعهم rare. Decal ما عندي الذا، انا ما عندي السيارة. طيب اي هذا الشيء على السيارة، decal على السيارة، يعني ما يمديني حتى احط السيارة. واحد، okay واحد. الحين انت ال package الثاني. يا رب. حركتي لا exotic نشوف تو طلع حركة لك انت black market تو، black market rare. انا طلع لي rare. لا تسوي حركتي مرة. ايوه بسم الله. بسم الله. Import يا محظوظ. Boost. حلو. يا ولد boostات تطلع لك. Painted بعد. Painted بعد، والله صدق. يوه يا 4 حظك. نقاط يعني، الحين 6 نقاط. حلو حلو، الحمد ويلي. لله، الحمد لله يا رب، الحمد لله. انا ما عندي glitchات، نظام glitchات، وما استخدم ال glitchات هذه، ولكن متاكد راح يطلع لي شيء كويس. شوف نشوف. بسم الله. اصبر اصبر فكينا. اصبر. يلا يلا، فكيت فكيت خلاص. Import قايل لك شيء كويس. الله يقطع ذا الكفر، بس painted يا ولد. امو painted. اي والله saffron. بس painted يعني انت الحين 5 نقاط ولا 6 نقاط؟ Okay نطلع ندخل. يا رب يا رب يا رب يا رب. Import. Import بعد. سيارة. سيارة و painted. و painted، يا ساتر يا ساتر الحظ. الحمد ما شاء الله، لله. تبارك الله، ما شاء الله. كذا انا 10 نقاط وزرقاء، والله ما ادري كم تسوى صراحة، بس ان شاء الله انها تسوى يعني. والله الحمد Painted لله. يا محظوظ، ما شاء الله ما شاء الله. عقبالي عقبالي الحين. يلا بسم الله يا رب. بس خلينا نطلع من ال package ونرجع عشان كذا يشوفون الفنك. بس بسم الله. هون exotic يا سلكوا لي، الله يقطع ابليس. Very Very rare. Rare. ها anodized هذه تنباع تدري 100 او 80 credit. بسم الله. يلا. يا رب يا كريم يا رب. لا. Rare rare. لا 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 لا. توقعت very rare بس كويس. والله الحين كذا انت قدامي، too much. انت متعديني. ارحم والدينكم، exotic ولا black market، خلنا نطير فوق. بسم الله، يا رب يا رب. احس بيطلع لك very exotic. rare. مرة Left متاخر out. عندي. اوف. okay، 9 9 11. سوي الحركة ال glitch اللي كذا، يعني كذا. لا. خرب ال glitch خلاص. فتح بدون ما تفتح انت، بس حلو، very rare. very rare. احسن. ها، نفسه. نفسه، اي. اقول لك في شيء اليوم، يعني حجر ورقة مقص متعادلين. والله شبنا وهنا حجر يجينا ورقة نفس مقص. الاغراض. 13 9، يلا الله كريم. حظي سيء انا في الباكجات، ما بفتح باكجات. يلا. خلاص. عندنا باقي لك باكجين وانا باقي لي package، خل نشوف فوز بسم الله. ولا انا افوز. يا رب. كسر الصخر في اخر واحده. لا، ما مره. آخر ما واحدة. تحتاج تحس، ما يحتاج، شوف بس pink. هذه painted صح؟ اي. والله دريت 11. في يعني زيادة 11 نقط 11. ولا؟ نشوف. بسم الله، ال package الاخير، يا رب. اخير عندك. يا رب. rare. لا. يو يا اللي يجيني exotic انا. لا، لو يجيك اي شيء يا رجال بتفوز. اوه، انت صرت 12. اي، 12 11. طيب يمكن يجيني rare، طيب واحدة نتعادل. انا يجيني rare، ابغى نتعادل ونبدا في ذا الايام. هيا بسم الله، مع اني احس بيطلع شيء قوي. احسه very rare. والله انه rare، شفت؟ painted. بس painted، nice. طعم الغبنه، 13 فزت 12. عليك. فاز علي للاسف، مع انه اشياء طلعت لي كويسه، اثنين import ورا بعض، بس فزت علي كذا بكل بساطه. طيب خلينا نحط random هنا. يا ساتر، وش ال random حقك؟ اي سيء. انا الحمد نفس لله ذا. انه طلعت السيارة ذي، الحمد لله. اعوذ بالله، شوف ايش طلع لي. طيب الشيء الوحيد اللي اقدر اغيره الان اللي هي ال cover. اي، طلع لأنه لك هو اللي ال saffron ذاك. اما الباقي زي ما هو. okay، حلو. ايوه. كذا انا جاهز وانت جاهز. انت اصلا ما يحتاج تسوي random لان عندك سياره. yep، ما يحتاج السياره، والله تبي بيني وبينك يعني قبل فترة لعب فيها ما جازت لي اصلا، فراح نلعب co-op. يلا نروح. two يلا. two. بسم الله. اذا فزنا اثنين خلاص اننا فايزين، اذا خسرنا اثنين من ثلاثة كذا على طول giveaway. إيه، والله يكون تدري مرة. الشيء الكويس، سيارة عجبتني كشكل، وال boost حقي ازرق واللون ازرق، هلال اليوم انا. انت ايوه، تنسيقه كامله. co-op، شوف الحين teamwork، ما في شيء اسمه انت فايز انا خسران تخرب علي، لا، ما نبغى ذي الاشياء. لا ما عليك، يلا روح اخذ boost ال mid. والله يا صوت السيارة يقهر. مرة والله الصوت. صدها، والله ال boost حقي بعد يقهر. يمزع، انا need بدخل عليه، ها. حلوه. على الباب. يا ساتر. الله. الله كان. حلوه، الو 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 الو. عندك؟ صلنا على النبي. okay، جله جله. ابغى اخلصها بس وانت كمل. روح. والله نزلت، بس يلا يمديني، ها، ما يمديني يا ابني، ايش الصوت حق انا ما السيارة؟ ابغى لازم يصدم، ما ابغى أنقص أنا. يصدم، امشي. حلوه، ما جاب العيد، والله اني توقعت. كانت النية block. ايوه، سيارتي راحت بعيد، جول. والله كانت قريبه. يا عمي ال ping يفرق، والله ال ping يفرق. والله كم ping ك انت؟ انا اقصد والله Middle East كثير. وكذا. يابا احنا نلعب اوروبي، لاني ما يدري، يعني معانا عذر لو سمحتم. قلت عند رقان ما يخش Middle East. يابا والله كيف؟ يطلع لي black screen. امشي. حلوه. اخذ ال boost. معك انا في اليسار. روح. يا عيني عليك، والله انها حلوه، لانك ورع يسويها، يقعد يفيك. الثاني بيلمسها لمسه على وراء. والله ياو. توقعتها. يا يلا اسطوره. نقوم. لا جتك. لو يمديك يمديك بحاول يمديك، كمل. ارجعها. ثبت. حلو. ايوه، مشينا مع الكوره، خلنا ما يقعد. لك. okay، ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، برجع. كمل. لا، ما عندي boost انا، ايد انا four. اوه. يا مجنون. يا ساتر. والله انها قويه. صدها عندي، ما صدها كذا، ما ادري شلون تعداها. عندك يا عيني، يمدينا يا رب، ارفعها فوق اذا تقدر. كمل تكفى. والله انا شفت تصوير. لا لا. zero، وصلت فوق zero، خلص، ما نقدر نغير السيارات. والله شوف استثناء نعطيه يا شباب. شوف، انا بالنسبة لي ما يغير، انت بتغير بس تعطيه عشوائي مرة ثانية. ما في مشكله، عشوائي وافضل. يلا يا يا رب. في بداية بس ال game قاعد تقول ما تفرق السياره. والله معليش. والله تفرق. اوه لا، جتني حلو. حاجة حلو، أفضل. Rolls Royce. خلص. اخيرا يلا. ضبط Middle East، روح روح. يلا روح روح، okay عندي خلاص، يلا. عشان kick off صار تعبان شوي. خلاص تعال وجهك، عيب عيب، kick off فاضي، ما عليك. هدف. هذه في الجول ذي. هدف. يوه، الله الله يا شيخ، طعم الشوته يا ولد على الطرف. والله ما توقعت هدف، قلت بشوت كذا اي شيء. يمين يمديك تعطيني يمين؟ والله بحاول. حلوة حلوة. الى هناك كمل يا اسطورة. القى انا في الباب معك في اليمين. بعدتها. يو عليه هذا يا ولد يوقف في الباب كل شوي. حلو حلو حلو. يا بزر والله خربها، كانت جميلة. يا اسطورة. والله اني دريت انك بتعطي pass، سبقت له ترى. nice والله nice. لا لا لا، في اداء عن ال game الاول. ان شاء الله ان شاء الله نفوز. لو داري خسر مدري من البداية. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني، الله يستر. توقعتها bounce ترى، والله توقعتها. ايوه طلعوا القم. like اشتراك عشان السحابة هذه. ضروري مساكين تلطموا ذولا. يلا روح. اوه عدل map جديد، متفائل انا. اي ولا والالوان تفتح النفس. انا need باخذ boost هم اذا قدرت. والله خذاه، اعطاك اياها لك. والله كانت النية طقة افضل من كذا يا ساتر. اوف okay جبريل معك في اليمين. والله ما معي boost، خلص اي شيء بس. الورع هذا ايش فيه جاد ترى يراني. يا رب ترى ايش فيه؟ يا غالي ما تسجل كذا. امشي امشي صدق. هذا grand ولا ايش؟ ايوه تعال نجلدهم. كويس انه ما جابها. اوه والله انه اعطاها لمسه غريبة. okay ما معي boost وهذا بيسوي freestyle. ما عليك عليه. يعني معك في اليسار. طيب ايش؟ لا ممكن صح يفرق ال ping. بدخل عليه. الحمد لله. لا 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 انتبه، انا خذيت boost يمين. يمديك ثانية؟ يا مجنون. يا القهر، حاولت اني ابلك كذا على الارض لعلها هجت. دخلت عليهم مساكين لك والله كانوا. انا برجع برا. اخرب بيت هذا والله شاد مرة. ما عنده على طول. والله انهم شادين هذول، مو برانكاتنا. الغاليين اهدوا شوي. حلوة. ما في boost، نزلت نزول قهر. لا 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 لا، يقطع ام الغبنه. اوه خلاص باخذ boost هم الزاوية. انا معك قدام. جول. لا شفتها كيف؟ كانت جميلة. يا عين عليك. والله انا بخش علي شيء حرفيا. روح روح روح. بيلعبها عندي. الورع. بلكت بس ماش. ما عندي boost انا. طق شيء. يا اسطورة والله يا هي power. يا ساتر. اي يا شيخ انا قاعد انشب باي طريقه، ما اخلي لهم مجال، لو خليتهم مجال بيطير كذا شغل له اغنية سام. والله صدق. بحاول اصدم حارس. لك هذه لك. لا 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 لا، قلت حارس دارتك. يمديك يا مجنون. روح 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 روح. معك انا. والله العظيم النية نطة بس عشان assist. يا الله. انا بلكته. معك انا. اوه حلوة هذه لك، هذه حلوة مرة. يا قهر. شعره بس. لا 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 لا. روح روح. شوف ايش سوى فيني الورع. السلام عليكم. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. قناة روقان في ال description، ال giveaway راح يكون على الانستغرام. اخر post ادخل like comment follow، كذا تكون دخلت ال giveaway. وش ال giveaway؟ روح الانستغرام راح تشوف بنفسك وش ال giveaway. يعطيكم العافية، نراكم على خير. طيب اسمع. من عندي ال giveaway راح يتدبل، سواء كانت credit او كانت فينك او ايا كان راح يتدبل. ممتاز. لا تتحمس، لا تتحمس. لا لازم. فشيكوا على الانستغرام وشيكوا على ال post، بتشوفون انتم ايش بيصير. لا تتحمس يا ابو الراي. لا مرة والله متحمس، انا ابغى اسويها. اجل اشتركوا في قناته تحت في ال description. يا كلكم اشتركوا، ما يحتاج، انا ابغاهم يجون كلكم اشتركوا في انستغرام. والله صدق كلكم اشتركوا انستغرام، راح تشوفون فيه بعد. يا جعلني فداك وفالهم التوفيق جميعا ان شاء الله. يعطيكم العافية، نراكم على خير في امان الله، سلام.